يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا شكي جدو كاي جالنا بلسا سيني أداندي جدو بلسا أفامي فده دبي فكيسا نمني ولي قالوا تاتركم نسا أكده تهي زني والبلسا جدو مجتمع سيني ففجاسا كان براي سان دراتي دي ماما نتمنى لقاءك بالسلامة Kanajiru nasri nutasiniatu bayeda kamakan Islam fakatu kanamu mamedu falkan guyakatu kan soban kasa sewana mahafudatu kana mana fude khayane dorkatu kan ullan sodata wajinin jiratu ya namti cha islamata kanatatu gafi rabbi bori jalana jambatu ya kita tarabbi akan jabatu Dubbina karraa utaalan hin taatu yaa konko duniyaa irratti dafqa namaa nyaatu umbor kaffaluun nafuuti koo guddoo taatu yookii ofirraa baase yookaan yaabootu jechisee si dafee yeroo kennuun taatu akka rabbiin biratti waa namaa jabaatu. Umri zabana makunu achin fagatu imbe kamu balem ni guyana sikatu rabbin ko fabbeka harabur hatatu fagatu dihatu guyana sadema natamanna lika bisalama Erga nabi rabbi kenyarranu gahe akka namni walin mineef seera kaa'e quraana badiisaaf ulamaanu kaa'e jidduu ummata islaamaa obbolummaa kaa'e har'a garuu dubbiin faallaa walii ta'e ummanni islaamaa addaan faffaca'e akka ta'uun taane akka hin taane ta'e boodan hima kan hin jedhe bira gahe sababa firqaati namna وجنجرا كاما ونتمنى لقاءك بالسلامة كان انجل كبيريس أمان همو ديما من أدك فدا يا أمة إسلاما فرقا جنان كيسا إني زبنما Guyumaan guyyaadhaan haaraan nu baafamaa gara goruudha bee wallaalaa raafamaa meeqatti fottokee taa'ee waliin diimaa zaahira mul'ate faallaa walii deema inni dhiheenya dhufe tokko raajidhuma nama jaran taanetti maqaatu baafama maqaa keenyaan malee namni akkam waamamaa firqaa keenyaan malee kan biraa tasumaa ta'a bakkan isaa manni jahannama jedhamee daawaadhaan. Maashaallah. Rukutu jirtan iyyee rabbi sin rajaalatu hundi keessanuu bolowwan kiyya ka islaama kan garee shahaadaa jirtan hordoftoota taatan miseensaatis hundi keessanuu warri daa'iyyan hundis keessanuu baga dhuftan sheer godha beenta irrattis maali guyyaa walumaan qabna rabbi maalaafisu insha allahu taala sagantaa bareedduu saa takkaaf gaggeessine achi booda namuutu gara lallabaatitti adda galla usta Khaalid baga dhuftanii xaayiris reema seentan hundi baga dhuftan insha allah baga fayyaa fi aafiyaa irratti dhuftan maatii shaabaanaas dhaqqabattan soomanaas warra dhaqqabatu
ربي نواتاس سو أنو براس غنما كيسا براس قلقلا كيسا براواري عندي كيسانو بقى فيا في إيمان إسلام مرة رفتني إن شاء الله تعالى تولي على جرتو يعني فرومسا السلام عليكم عندي كيسانو بقى جرات فرومسا سقلي سان لكيني بر كيساني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بابا جرا إن شاء الله. كم جرت نجا؟ نجا الحمد لله بقى ولد ديبنا بقى جراني قلتي مراسة بقى بودا ولا قدر والله. الحمد لله. قالني ربي سنلة بقى ربي إجابة ولو أقر السيسة. الحمد لله هندم تجري شهادة لا أستاذ النكينيا هندم تكيسنو بقى ربي ولدت نقبه بقى آمين جراتن. آمين أكا إيه موساني متارا قرتي فيديو والباسنا أيه. ربي رحمتنا وقالوا إن شاء الله سجنتات إن شاء الله نبدأ على بركة الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بين يديه ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ثم ما بعد يا رب لك الحمد على نعمة القرآن ولك الحمد على نعمة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى نعمة الإسلام وعلى نعمة الآفية الأبدان لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله فذكر بالقرآن من يخاف وعيد ثم ما بعد هندي كيسانو دفتوتا غريشا دادا غرتي مسينسوتا هندي كيسانو بغا رب سبحانه وتعالى جلبلتي رمضان تيني سسنجه ورد كبت رب وغدو اللهم وفقنا رمضان اجعلنا فيه من الصائمين ومن القائمين ومن المقبولين لا من المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي ورد كبتو هند كينيا وربي نواتاسس هواجرة هدو لوريد يدا الدنيا رغرتي توري كأرم النساء تحت الترابتي هدوداتو هوا توري هدوتون دكابتيني ماتي تينيرا آلي تينيرا فروتن كينيرا هيريوتا كينيرا ورا سوشال ميديا فلورو لكامنورا والله ورين سجدا توريرا هند إساني غرتي باي رخان بيجلفات نر جراجات تورن خان ديم رمضان خان دكابتيني ربي كينيا اللهم بلغنا رمضان ربي خيا ورا دكابتورا نواتاسي سجنة وليف كدچون دركما غرتي تها ربي يوفده بلتي مراسة بودا رمضان سمجو ديمنا يا ربي قرتين نبي محمد قرتي جي أيرو أرجو اللهم يا ربي خي قرتي يا ربي قرتي جي أخنا نقبرو جان قرتي يا جي ربي وربك الله ربي كي يا في كيتين قبر ملي سيمي تجاني ورباتي رمضان خيس صلاة ورباتي رمضان قفا كيس قرتي ربي صداتو ربي سبحانه وتعالى نقولني ورا صلاة أسقرتي خير هندق الجيفة ربي سبحانه وتعالى نهاجرو قويا مراسبو ده بلبلتي جنتا سديتم بناموف ديمتي تنجهنم تربن هن شفمتي شيطان اللين هن دما هل كانوا ربي سبحانه وتعالى أتقاء من النار هل كان هند بلس ولا بجهنم الرجل افتا قبروتن إسا ربي سبحانه وتعالى كناف توباني جم ربي ديبني جركين إن شاء الله تعالى سوشال ميديا تنرتيس توباني خيسا في قرتي ألان توباني إن الله يحب القرتي متطهرين ربي ورتوبة تجارتا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا ربي نجا جم إسا وردي ربي نهاقلو وهو الذي يقبل التوبة عن عبادي ربي ملكا توبة نمرة كيبل موتين بيلفاتك هنجرو قرتي ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نسوها جربين يا ورب تمنتنو قرتي قولي قلا قمتان قم ربي دي بي أجرا ورقم ربي دي بربي سبحانه وتعالى نها قولوا قرتي وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين جاء أسر سجنتات إن إيجال إن شاء الله بليس كينيا فرومسا كينيا رب سبحانه وتعالى الرجالة نولين جرا غري إساني مركز إساني تيس نوفي بسات كيس الدعوة قلو تري دينه يروح الدود الديمين إن شاء الله نشيدا ترباني تنغرتي ويا إيباتيس أكسمت الله تورجع إلى والقرطوس هدو تربانو كيست إن شاء الله ويجي ملما سديد تباسا جالت دي ما شاء الله غرتين سجنتا كسي تكان أرجنة نشيدا بريدو كسي نرجنة غري شهادات وما دقتني كوبك أبدني بو ما وري غرتي غري شهادا غرو ما غرتي قرآن مقراسفتان قرآن مقراسفنا وانجيلو ما تدبل مالي حديثين سنما قرآن سنما نوتيفو مالي جنان
أنا رديس جري قيوم لما صديقي ستي قرينا تيجي سبحان الله ربي رجالته مي مال هاغور جنان غرتي بريسا كينيا استاد الله مريات دون جين الله وايون ده ستي ما الله أنا كستي ولين كيسان ولي مريتني والكنمني وانو غفيدان غرتي إن شاء الله تعالى أشيدا بريدو واي غرتي غر إسلام ما نما يا مفي غري شهادة للستو سانك أبني دفن بإذن الله مولى ولين دقيه تين إن شاء الله تعالى او غمس اوسو هندم ان شاء الله تعالى استاذ كينيا سايان غرتي قرانا اكرامات السلام من القران قرانا نوبرنتي اچبود ان شاء الله ترتيبا اتفقنا اكست ان شاء الله نشيدات انا دغيفتني غمدني دعاء ولي غوني اسافيس غوني عند كينيا خنجرو في خندو في اللي غوني ديمنا ان شاء الله تعالى سايا حسين ان شاء الله فليتفضل مشكورا واجرا ورب سلاف اكرامات السلام من القران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في جنات يتساءلون سغاليتي سنتو غبو يا استاذ عفوا سغالين جرتو بوي دبي اكاسيا يا اقتربت صلاة العشاء. عليكم يا رب سني على فيسو وغنتوني ادى دورين غرين شادام دينو زيرتي خجلا جروس اچماتا ني رمال غونره برحمتنا وغدو ما شاء الله تسايانو ديسا باذن الله انت بريد دول اجران ويو انجيلان وركوتو متي اي غري شادات سني مندري كماكا رمضان دياتي بيتو اسمان بوداس ان شاء الله يا رب جي ساعتك لما بودا دكتور شيخ عبد الرحيم دويو اسمرت قبدتين رمضان سيمنا رمضان كم سيمنا خنجلو غافي دي بيسا سوجين استاذ ان شاء الله اسمولين ترى باذن الله ارى ولا من ترى شيطاني سيدمو ديما بما سوني صوبو تشوف ديماني ها مال غونره كريستياني نسين شاعرك او تشوف ديمو ثاني سجابه بتتي خاني مامته بتتا سيا ini berbeda boy. Oke. Arpi ala fiso. سجلين جرامة ايوه سيقول دي سما. تفضل. نعم. يا الله كرهت ريبر أعوذ بالله من الشيطان